12، اللي هو يا هو -3، -5، -4، -9. فراح اوضح لكم اياهن، اشر لكم اياهن على شكل دوائر. هذن هن الحدود المحصورة، ونقدر نكتبهن هنا، اللي هي -3، -5، -7، و-9. فهذه هي الحدود، طلعتها وأنا الممنون وبخدمتكم. طلاب، هسه اكتب الحد 23 من المتتابعة الحسابية. طبعا هاي متتابعة حسابية اللي هي 3، -1، -5 و9. يريد الحد 23. أنا بخدمتك، قل له أنا بخدمتك. شوف، أول مرة شنو تطلع؟ ال a ايش قد مطيك إياها؟ ال a هو هذا 3، تمام. ال d شلون اطلعها؟ هو مقدار الزيادة. هسه هنا 3 صار -1، يعني ال a ايش قد؟ ال a ايش قد؟ -4، مو صح لو لا؟ ال a -4، يعني -4، عفوا، ال d -4. شلون عرفته؟ لأن إذا حطيت -4 زائدا 3 راح يطلع لي -1 الناتج اللي وراه، يعني هذا إذا جمعت وياه -4 يطلع لي -1. فعرفت من هاي الخطوة. هو ايش قايل لي؟ اكتب حدها 21. u n يساوي لنا a زائدا n ناقص 1 في d، تمام. u لل23، ال a ايش قد؟ 3، تمام، زائدا 23 ناقص 1 في d، تمام. u لل23 راح يساوي لنا هنا.